السلام عليكم يا أحلى متابعين في الدنيا، يا رب تكونوا بخير وبصحة وسلامة. أنا جايبة لكم النهاردة طريقة البسبوس الهريسة زي طريقة المحلات وأحلى كمان. طرية وتدوب كده في البق. بصوا أنا مش عارفة أشيلها من طراوتها وحلاوتها. بصوا الجمال. تعالوا نشوف ازاي هنحضرها مع بعضينا. هنبدأ بسم الله. أنا عندي هنا مقادير الهريسة. عندي نص كيلو من السميد الوسط، لا ناعم ولا خشن. عندي هنا انا مستعمله النوع ده من السميد. عندي هنا في المانيا انا جبت النوع ده، وطبعا ممكن الواحد يشتريه عادي بالكيلو، مفيش اي مشكله خالص. عندي كمان كوب من الميه، وكوب من الحليب، وكوب سكر، ونص كوب من السمنه. وافضل تكون سمنه لان الزبده بتبقى فيها نسبه من اللبن. لو مش موجودة عندك السمنة، ممكن تسيح الزبدة وتاخد السمنة عشان تنجح معاكي. انا بفضل كده، لازم يكون سمنة. وعندي كمان معلقتين من جوز الهند، ده حسب الرغبة. لو ليك رغبة تعملها بنكهة جوز الهند مفيش مشكلة، مش موجود مش مشكلة برضو، مش شرط اساسي يعني. وبعد كده هقلبهم كلهم في بعضيهم. هقلب جوز الهند مع السميد البسبوسة، وهسيبه كده على جنب. هنجيب اي حاجة معانا، كسرونة، حلة، اي حاجة انتوا عايزينها. هنفضي السكر فيه، كوب السكر على كوب المية بالشكل ده، وهنضيفه على النار، وهنسيبه لما يبتدي يتكرمل. هنيجي نعمل الشربات مع بعضينا. عندي هنا كوب من السكر، وكمان نص كوب، يعني كوب ونص من السكر. وهنضيف عليه كوبين من المية بالشكل ده. ادي كوب، وادي كمان كوب، يبقى كوب ونص من السكر وكوبين من المية. هنضيفهم على النار. وادي السكر ابتدى يتكرمل معانا اهو، ابتدى يسيح يخش على كرملة، يعني لازم يدي لون بني ذهبي ذهبي فاتح، ويغمق معانا علشان خاطر ما يديش مرارة. زي ما انتوا شايفين كده، نقلب فيه كده باستمرار. ابتدى يتكرمل معانا اهو، وابتدى يدي لون ذهبي على خفيف اهو. هنخلي اللون يغمق حاجة بسيطة بالشكل ده، وهننزل عليه بكوب اللبن زي ما انتوا شايفين كده. ونبتدي نقلب برضو باستمرار لغاية لما السكر كله يدوب معانا بالشكل ده. وبعد كده هنضيف عليه نص الكوب السمنة بالشكل ده. هننزل نص كوب السمنة كله على الخليط بتاعنا ده، على السكر اللي اتكرمل واللبن. وهنضيف كمان معلقتين من العسل. هو المفروض يبقى الطريقة دي بتنحط عليها عسل جلوكوز. انا مش متوفر عندي دلوقتي عسل الجلوكوز. وممكن كمان لو مش متوفر عندك عسل الجلوكوز او العسل الطبيعي، ممكن تعملي شربات تقيل قوي وتاخدي منه معلقتين، وتقلبيه كله في بعضه بالشكل ده. لازم ندوب كل السكر لازم يدوب كله، يعني حاولي ما تخليش حاجة متكرملة. وبعد ما يدوب كل الخليط زي ما انتوا شايفين كده، هنزل عليه باكو من الفانيليا، باكو فانيليا بالشكل ده. ادي ضفت باكو فانيليا اهو، ونص معلقة من البيكنج باودر. ادي باكو الفانيليا، وانا ضفت نص معلقة من البيكنج باودر.
نص معلقة صغيرة. وبعد كده نفضل نقلب كويس. وبعد ما يغلي الخليط معانا وكل السكر يدوب، هننزل بالسميد بتاعنا بالشكل ده زي ما انتوا شايفين. وممنوع نعجن فيها. في الوقت ده بقى هناخدها نشيلها من على النار. شلناها من على النار اهو، وهنبتدي ندخل كل المكونات في بعضيها بطريقة زي ما انتوا شايفين كده. ما نعجنش خالص، نلم بس بالطريقة ديت، لان لو عجنا هتعمل عرق وتبقى العجينة مكتومة معانا، وهتبقى الهرسة بتاعتنا ناشفة بالشكل ده. كده احنا لميناها خلاص. عندي هنا صينية دهنها بالزبدة، او ممكن تدهنيها بالطحينة. انا دهنتها بالزبدة. هنزل كل الخليط في قلبها كده. وبعد ما انزل كل الخليط هبتدي اسويها في قلب الصينية بالشكل ده. لازم اسويها كويس زي ما انتوا شايفين كده، بطريقة بسيطة خالص كده وعلى خفيف خالص كده، علشان خاطر مش عايزين نعجن، عشان ما تبقاش لها عرق. وبعد كده هنخبطها خبطتين كده بالشكل ده، عشان لو فيها اي حاجة يطلع بالشكل ده. في الوقت ده الشربات بتاعنا على النار ابتدى يسيح اهو زي ما انتوا شايفين. وبعد ما يغلي هبتدي اعصر عليه عصرة ليمونة، نص ليمونة كده. وهضيف عليه كمان باكو من الفانيليا بالشكل ده. ادي باكو فانيليا اهو، مقدار معلقة صغيرة. وبعد كده هبتدي اقطع مش اقطع، هحدد الهريسة بتاعتنا تحديد مش تقطيع بالشكل ده. انا السكينة مش واصلة للاخر، تحديد زي ما انتوا شايفين كده. وكل واحد طبعا يقطع حسب رغبته. انا حبيت اقطعها زي كده مثلثات زي كده، وهحط في كل مثلث او في كل مكعب حباية من اللوز، او ممكن سوداني حسب ما انتوا عايزين، او من غير، كل واحد حسب رغبته. وادخلها في الفرن على درجة حرارة 180 لغاية لما تستوي معانا بالشكل ده. وطلعتها طبعا الهرسة سخنة والشربات بتاعنا سخن. هنبتدي نسقيها بالشكل ده شوية بشوية لغاية لما تشرب كل الشربات بتاعنا. كل ما تشرب نديها زي ما انتوا شايفين كده. ابتدت تشرب الشربات اهو. هضيف كل بقية الشربات عليها لان هي محتاجاه، وغطيها واسيبها لغاية لما تبرد تماما. وبعد كده هبتدي اقطعها. بصوا شفتوا الجمال، شفتوا طراوة البسبوسة، طرية وناعمة ومش مكتومة واللون متوحد، جميلة والله، احلى من اللي بنشتريها من بره. الطريقة ديت لو جربتوها مش يعني عمرها ما تفشل معكم ابدا، وداعا لفشل البسبوسة الهريسة. بصوا الجمال. ولو عجبتكم طريقتي يا ريت تعملوا لايك وتفعلوا الجرس علشان يوصلكوا كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.